سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأدخل الجنة فقد فاز. وجهت للباقي العلي كليتي حقدي قولي عملي ونيتي. وجهت للباقي العلي كليتي حقدي قولي عملي ونيتي. أدخلت في جيب الرسول كليا صلى عليه من أجل خليا. ديني كتاب المصطفى لا غير وينتهي إلى سواي الضير. غبأت ربي والرسول والكتاب مستغنيا عن الحساب بالثواب. لله قد وجهت ما أغناني عن الخلائق إلى الجنان. إلى النبي وجهت ما يغنيني عن الوسائل بما بلا تخمين. إلى النبي وجهت ما يغنيني عن الوسائل بلا تخمين. لله قد وجهت توحيد الرسل عليهم أزكى سلام من يجل. جهاد القضاء وربي قبلا ويكسعي كل عاد أرسلا. نفى إلهي العدا لخيري في أبد مها جميع ضيري. نفعني نافع نفعا جسبا لقلب كل فائز فانجسبا. هداني الله بلا إضلال وماردا لي جاد بالحلال. تجود لي هروب ذكري ربي تجود لي هروب ذكر ربي بغير علم نافع مربي. تجود لي هروب ذكر ربي بغير علم نافع مربي. فداني الباقي بمن لا يخفى وجاد لي منه بشر أخفى. قلت وقضي تحدث بما لقاده ولا يريني نخما. دل على كوني قديم المجتبى صلى عليه ربه كما اجتبى. فوزي بشيء غاب عن سواه وأن ذاك بالذي يهواه. أنا علني الباقي لديه ولدا خير الورى ما لي صف الخلدا. زاد بلا نهاية كليتي من لا يزال قابلا لنيتي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على من حرم عليه كتمان كما أمر بتبليغ سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه. وانظر على يبلغ قولك ولا تكتمونه. وتقبل مني هذه الأبيات بقدر عن ذلك. يا باقي يا محيي يا حي يا قيوم ولا تكتمونه. ودادي لمن ضر به سرمدا قرج وفارقني دنيا وأخرى به حرج. ودادي لمن ضر به سرمدا قرج وفارقني دنيا وأخرى به حرج. لربي سكوري بعد عمدي على النبي محمد المختار ذي الغصن والأرج. إذا ما مدعت المصطفى جاءني هدى بفضل الذي البحرين بالمصطفى مرج. تراسي عن الأعداء في البحر مدهما أتانا بدين قيم نهم من نهج. كتابي مملو بمدح محمدا عليه سلام من يجازي الذي انتهج. تراسية في الدارين خير الورى معا عليه سلام من به فاق وابتهج. مدادي وأقلامي وقلبي وجثتي لباق مميت قد كفاني من فهج. ودادي لباق قاد دري لميت وللمصطفى محسن به والعدال هج. نعيت عدوا قد نعاني بلا ردا وضري مني في دوام له قرج. هداني هد بالمقفى محمد عليه سلام من كفاني به الحرج. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم وبارك أبدا. اللهم إنك قلت فقولك الحق ووعدك الصدق. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. صدق الله تعالى العظيم وبلغ مولانا رسوله الكريم.
وإنا إن شاء الله لمهتدون ومن الآمنين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون ومن الذين لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم اللهم انفعنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما وهدى ورحمة آمين يا رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم هذه القصيدة نقلت من اللوح المحفوظ وما عند الله خير للأبرار واجوني جزاء ربي وجزاء خير الوراء وليوعدين جزاء واجوني جزاء ربي وجزاء خير الوراء وليوعدين جزاء ملكت خير العالمين خدمي لوجه ربي ذي البقاء والخدم إلى رضا الله صرفت عمري بلا أذى وضير أو مؤمر علمني الله وليقط طيبا عمري ولي كذب علما غيبا علمني الله ولي قد طيبا عمري ولي كذب علما غيبا علمني الله ولي قد طيبا عمري ولي كذب علما غيبا نويت شكره بفيد وكبا وإنه قل وعبي وكبا دلني الله عليه بالنبي صلى عليه بسلام مطنب الحمد لله بلا انتهاء على ابن عبد الله ذي البهاء له من الله سلامه أروم وإنه الوهاب إنه الكريم لسعبه رمت من الله الأحد وإنه المغني المجيء والملتحد إليه قلت الحمد والشكر معا وإنه ليمنع يا جماعة هديتي منه هدتني ونافت ما زاني إلى سواي وسبت هديتي منه هدتني ونفت ما ساني إلى سواي وشبت قابت عدايا في قاصرين وأيسوا من يصاخرين يسوقهم عار لغير ذاتي وانقاد للردوان في لذاتي رضي عني الله رضوان جميعا عباده الغر وإنه السميع لو كتابي وحما جهاتي إلى الجنان من عداوهاتي أعطيته من قلب أمسى كلما من العدا لاقيت قبل علما لقد تبين بلا إنكار كونك لي بالحل والأذكار بركتي في أبد لا تنصرم وكل من نهى مضرتي حرم رابخني الرجال والكرام في غيبتي وانقاد للمرام أروم ما يليق من رب السميع بأهل بدر ولهم نعم الجموع ربي بلا نهاية خذ الجزاء لأهل بدر والوعود انجزاء ربي بلا نهاية خذ الجزاء لأهل بدر والوعود انجزاء سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ونظر على يمين قولك لعلكم تفلحون لقد تبين لكل من عقل فوزي بما ينير قلب من نخل حببت من فيود من لم يلد وليس مولودا فنعال خلدي لم ينكلك الافتراء ظلم والله ساق لسواي من ظلم لا ينتهي لجهة الدجال ولا الذين بالفساد جالوا كرمني الكريم والمكرم بما لغير انتهت الهرم رم كرمني الكريم والمكرم بما لغير انتهت الهرم رم ترضي عن الظلم عند الظلمات حفظ الذي ذاق لغير الصدمات فرت لغير العلوم الجاهلين وفصل بالثواب عند الذاهلين فرت لي العلوم عند الجاهلين وفصل بالثواب عند الظاهلين لقد تبين لدى الفجار فوزي بفيد من حكيم جاري
حكمة ذي الجلال والإكرام لي جذبت مواهب الكرام واجه أعداء الجليل بانتقام وقاد للجميل أرفع مقام نويت سكر من هداني من حقل منذ عدوي من هباني يحقل نويت سكر من هداني من حقل منذ عدوي عن جنابي يحقل نويت سكر من هداني من حقل منذ عدوي عن جنابي يحقل في كل عام وفي كل شهر وفي كل أسبوع وفي كل يوم آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. من يطع الرسول فقد أطاع الله. ملكي وملكي في الدارين إخدامي من بو قد كفى إذال أخدامي. ملكي وملكي في الدارين إخدامي من بو قد كفى إذال أخدامي. نبى إلهي لغيري كل مفسدة بالمصطفى وما من قبل أسقامي. يمن انتداه الذي قد قاد لي غرضي دنيا وأخرى بلا ضر وإقام. طابت وجاورت البيت الحرام به نفسي وزادوا فؤاد القبر بالعام. طابت وجاورت البيت الحرام به نفسي وزار فؤاد القبر بالعام. عامي وشهري ويومي كلها منن من منعم لم يزل يسدي بإنعام. أنالني الله في المختار فوق منن صلى عليه بتسليم وإكرام. لسقر البر والأعداء معتليا وكب ربي ذوي ظلم وإجرام. رضيت عن مالك جاورته أبدا بكل ما اغتير لي والبدر إكرامي. ساق المناض الأراضي والسماء كرما لمثبه دار النوم مثل إحرامي. وقع غياليه جار أذأب اللؤما إلى زوانا بجاه المصطفى السامي. وقع غياليه جار أذأب اللؤما إلى زوانا بجاه المصطفى السامي. لله شكريا لله ذكري على خير وراء وعلى ذكر حكيم حوى سرا بآثام. لله شكري على خير وراء وعلى ذكر الحكيم حوى سرا بآثام. فتح القيوبات جاءتني بلا ريب وزادني الله أسرارا بإلهام. قال العلوم التي فاز الكرام بها لمن عباني بإيقان وإفهام. دعا الذي حسته من مولاي تكرمه لذكر ربي أوزالي وأقلامي. دعا الذي حسته من مولاي تكرمة لذكر ربي أوزالي وأقلامي. إكرام ربي لي بالمنتقى سندي وبالصحابة أبقاني كأعلامي. طاب الفؤاد بكون العبد ذا غدم لمن محى ضرري قطعا بأعلامي. أنالني الله بالمختار سيدنا سرا كفى كل كفار ونمام. على السبيع الذي قد قاد لي كرما ربي به كل ما أهوى بإتمام. أزكى سلامي ودود لا شريك له كما كباني العدا من قبل إلمام. لله شكري على ما علمها ضررا ولا أحتاج ما يدعو لرمام. لو خطابي ضاحك وأطلقني باق تقبل مني كل إخدام. هديتني برسول الله يا ملكي حسمت كلي بلا إطلال أقدام. هديتني برسول الله يا ملكي حسمت كلي بلا إطلال أقدام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجهك الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وتقبل من قائل هذه الأبيات آمين يا رب العالمين. فاستجاب
لهم ربهم وق رقاب المسلمين يا كريم والمسلمات ولتقدني مار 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 أحمدك اللهم ذا سكوري لك فأنت سرمدا مشكوري سلمتني من عيال الشيطان طيبت للمودع كالأوطان تبت علي توبة قد غزلت مني عيوبي كالأذى فانغزلت بالتالي اليوم بلا أكدار بحشمة من عيال القدار أكرمتني إكرام باق لا يموت يا من لعين يا أمات مميت برأتني من كل عيب ومرض وبالرضا تقودني خير خلد لك شكوري على المصطفى صل عليه وبه بينفع هب لي كل ما طلبت منك بكن فإني قد رديت عنك ملكني القرآن تمليكا يدوم وعندك جعلني بي خير قديم ملكني القرآن تمليكا يدوم وعندك جعلني به خير خديم ملكني القرآن تمليكا يدوم وعندك جعلني به خير قديم دمك إلى العداء إلى العداء دنيا وأخرى لا تسلط لي عدا بديو هب لي أن أكون شرمدا لك بما اخترته بآمدا باقي غني بالمصطفى كل ضرر يا من كباني اللعين والغرر هب لي الكتاب والعلوم والأجور وتكفي أمة الرسول ما يجور مد إلي مننا ليس ترى لأحد غيري وسر يترى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وسريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يهدرون وأن تقيب رجائي ورجاء من تهبني أبدا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا من قال وقولك الحق ووعدك الصدق وإذا سألك عبادي عني فإني قريب نجيب دعوة الداعي إذا دعاني وقلت أيضا وقولك الحق ووعدك الصدق الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون وقلت أيضا وقولك الحق ووعدك الصدق فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل فصل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه يا من تقبل مني هذه الأبيات فاستجاب لهم ربهم فقد قاب كل من والاني يا من بقدمة النبي أعلاني فقد قاب كل من والاني يا من بقدمة النبي أعلاني أحمدك اللهم شاكري لك فأنت شرمدا مشكوري سعادتي وعزمتي من اللعين كتبه فإنك الباقي المعين سعادتي وعزمتي من اللعين كتبه فإنك الباقي المعين تقود لي منك منا قد قصلت مني عيوبي كالأذى فانغزلت جدت لي الدار بلا أكدار بإذمة من حيال القدار أكرمتني إكرام باق لا يموت باق لعيني أمات بالمميت برأتني من كل عيب ومرض وبالرداء تقود لي غير غرض لك سكوري على المصطفى صل عليه وبه لينفع لي كل ما طلبت منك بكن فإني قد رديت عنك ملكتني القرآن تمليكا يدوم وإنك جعلني به خير قديم ملكتني القرآن تمليكا يدوم وإنك جعلني به خير قديم ملكتني القرآن تمليكا يدوم
وإنك جعلني به خير قديم رد مكائد العدا إلى العدا دنيا وأخرى لا تسلط لي عدا بديو هب لي أن أكون سرمدا لك بما لي اخترته بأحمدا باقي قني بالمصطفى كل ضرر يا من كبان يهدى والغرر هب لي الكتاب والعلوم والأجور يا من كباني جور كل ما يجور مدت لي مع الذي ولاني ما قد كباني كل من خلاني مدت لي مع الذي والاني ما قد كباني كل من خلاني سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وفرج عن أمته صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم بهذه الصلاة وبهذه الأبيات آمين يا رب العالمين بحق قولك فاستجاب لهم ربهم ولا توجه شيئا من الأقدار والآفات إلى من قاربك بهذه الصلاة وبهذه الأبيات فرج بجاه المصطفى عن أمته يا مخرجا عبدك ساء من غمته فرج بجاه المصطفى عن أمته يا مخرجا عبدك ساء من غمته اكتب صلاة وسلاما للنبي في الآل والصحب ذوي التجنب سلم بجاهي وجاهي مع أمته يا واحدا ليقمعا تفضلا على ذوي الإيمان بفرج يا واهب الأمان جميل أوزل لجميع المسلمين والمسلمات أمن رب العالمين اكتب سواء لجميع المحسنين والمحسنات يا ولي المؤمنين بالله والرحمن والرحيم هب لمن يحبونك ما يمه الرهب لوجهك الكريم وجه فرجا بلا أذن لمن يدعمون الرجاء هب لذوي الإيمان والإسلام خير بزارات بلا ملام ما تضر عبدك القديم يا غير من يجود بالتقديم رفعت سويه إليك يا سكور بكرم ومنة وبشكور بحق وجهك الكريم هب له إجابة يا من ما أوشك قبله بالله والرحمن والرحيم يا من بقريب ومجيب سميا هب للذين آمنوا وأسلموا فراق فتنة الذين ظلموا مصليا مسلما على الرسول في حزبه يا من هباني بسول مصليا مسلما على الرسول في حزبه يا من هباني بسول اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وتقبل هذه الصلاة وهذه الأبيات من قائلها بقبول حسن يخبطه فيه كل من لم يتضرع بهما في الحال والمآل بلا آبة ولا قدر ولا مكر ولا قرور ولا تدراج آمين يا رب العالمين من يته الرسول مالي سوى المنتقى للمالك الوالي وسيلة لكفاني كل أهوالي مالي سوى المنتقى للمالك الوالي وسيلة لكفاني كل أهوالي نفى به الله ما لم يرضى لي أبدا في الحقد والفعل من خلقي وأقوالي يا سيدي يا رسول الله قس مدحي صلى عليك الذي قد رم أحوالي يا سيدي يا رسول الله قس مدحي صلى عليك الذي قد رم أحوالي طيبت نفسي قبل العام في قدم
عليك سلم من لي قاد آمالي طيبت نفسي قبل العام في قدمي عليك سلم من لي قاد آمالي عليك أثنيت قبل العام يا غرضي والعام جد لي بتجديد وإجمال أسلمت لله كلي عنه مرتديا وعنك بالأغل والأقوام والمال لك الحماية والتدار جملة ما لاخترت أغنيتني عن كد أعمالي رديت عن مالك قد استرعى كرما ما اختار لي بيعه فيضا بإكمال سبحان من قاد لي بالمنتقى ثمني من خير لقياي من سيخو لآجالي وجدت حمدي لباق لا شريك له ذا قمة للذي يعمي عن إخجالي لله حمدي وشكري سرمدا ولمن به حماني عن ضر وأوجال لله حمدي وشكري سرمدا ولمن به حماني عن ضر وأوجال فاق الرسول الذي لي قاد مطلبتي ربي به كل من قد جاء بإرسال قلبي وجسمي وروح الدار راضية عن خير باق عما كل بإسعال دعا مدادي وأقلامي لقدمة من فاق البرايا بقاء كل بأذيال أنالني الله سرا نافيا أبدا إلى سوى يتبي ظلم كأقيال أنالني الله سرا نافيا أبدا إلى سواي وفي ظلم كأقيال طابت بسبع آيات نفس لي ومعي سر يدم مراد كخيال طابت بسبع آيات نفس لي ومعي سر يدمر ذا قدم من أقتال الله حاط جهات الشتى عن ضرر وليس يقصد نحوي شر مختال عن هادم بنية الأعدار تيد بلا سقط ونعم إله القاهر العالي عن هادم بنية الأعدار ديت بلا سقط ونعم إله القاهر الحالي إلى الذي شاد للبنيان مقتديا عني أقود السناء شكرا بأفعالي لقد تبين للأقوال جملتهم فوزي بمخجل أرماء وأنبال لجاد ربي بسر أخجل الأمراء مع الملوك وولوا دون إقبال والإله هو الرحمن قاهرهم وهو الرحيم الملك القادر الوالي والإله هو الرحمن قاهرهم وهو الرحيم الملك القادر الوالي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وجعل قصيدتي هذه يوم بدر عندك وعنده صلى الله تعالى عليه وسلم على بعض أعدائك أبدا من حيث يوم الأعد كذو رجب عام طيب مدد شكرك يا واحد يا قهار يا عزيز يا منتقم يا ذا البطش الشديد آمين يا رب العالمين وانظر علي بركات قولك من يطيع الرسول فقد أطاع الله وتقبل بقدر عظمة ذلك مني هذه القصيدة وجميع عروبها آمين يا رب العالمين مدحك يا خير البلايا ملكي ثم صلاتي عليك ملكي مدحك يا خير البلايا ملكي ثم صلاتي عليك ملكي نجاني الله به من شركي وبالبقاء جاد لي والدرك يرود لي طوي الفراء والفرك وعيب نفسي ما بالعرك طهرني الله به من شك وولمي عني نفى بالفك
أني نفى من سلطوا بالإفك فبالأذى كما أذال عفكي أغناني الله بي عن سلكي وكف عني للأعادي هلكي ليدمر العدا بالنهكي دنيا وأخرى ويديم رهكي به وجاعي وغير نسكي مدوك قدني به لنسكي سلام من لا دعا من نسكي عليك يا من ليقود مسكي وجهت وجهي لرب المسكي بك وأنت ما استكيت تسكي لك قطابي وما هو تبسكي أني بي وجدت لي بالبسكي فجأتني بما أسال شكي يا خير من يهدي ومن يزكي فجأتني بما أزال شكي يا خير من يهدي ومن يشكي قلبي طهرت أنا تشكي وقيتني أول يوم حنكي قلبي طهرت أنا تشكي وقيتني أول يوم حكي دعا مدادي لمدحم فيكي لك فلاحي بك يا من شكي دعا مدادي لمدحم مسكي لك فلاحي بك يا من يسكي إليك في الدارين قد حد أركي يا من جاء تدير كل مركي تهرتني اليوم فقل لي سكي عليك تسليما علي يا مكي تهرتني اليوم فقل لي سكي عليك تسليما علي يا مكي أنما سلام انتقامي يبكي من لم يطيك يا رسول الحبكي عليك بالآل وأهل البتكي لرأس كل قاصد بالهتكي أسأل من سار السماء بالشمكي هنا سنا مناقتي نوطمكي لك صلاة فتنني تزكي مع سلام الهدى يزكي لك صلاة فتنتي تزكي مع سلام الهدى يزكي لو كتابي وأدال دمكي عني ولي فتى خير عنكي هب لرسول الله هذا الملك ما لي يجود ظالما بملكي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم صلاة تمطر بها علي بركات قولك رجوت فيه سعادة الدارين مع كفاية هميهما بفضلك وهو من يطيع الرسول فقد أطاع الله وقدني به إلى البر من البحر كما قدتني به من البر إلى البحر آمين يا رب العالمين واجعل هذه الأبيات التي أخذتها من بصارات المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم ولأصحابه رضي الله تعالى عنهم مرامي كوني عبد من يغفر الإسماء وكوني قديما للذي اختاره فخما نبت اللقاء لله جل جلاله بمدء الذي أني نفامت وسجنا يميني عليها دين قتل لمتئمن أرادني المولى بي طفت بغي يميني عليها دين قتل لمتئمن أجارني المولى بي من طفل البغي طعامي شرابي مع لماسي بجاهه أتتني بلا كسب لدى البحر بالبسط طعامي شرابي مع لباسي بجاهه أتتني بلا كسب لدى البحر بالبسط على المصطفى أزكى صلاة من العلي مع الآل والأصحاب تنمو بها نفي إلهي على المختار صل وسلما مع الآل والأصحاب من حبهم قبي لوقت صلاة مع سلام بآله وأصحابه يا باهرا جل عن مثلي رسول كريم من كريم مكرم بشير نذير من حب النفع والضر سلام على الماء الذي سهسه الدجى محمد المقهور بالنصح والباشي وجيه لدى المولى تعالى مقدم على كل مختار له الرفع بالشرب له السبق والتقديم والحلم والتقى وأني بإذن الله قد فك لي قبلي فلاهي رجوت اليوم من خالق الورى بقيد الورى ممته قد قضى صفي قد انصرفت لله عاجي بقمتي لقيد البرايا ناصر الحق بالحق دعاني إلى مدء المقفى محمد دوام انتبابي بالخير من بلا كمد دعاني إلى مدء المقفى محمد دوام انتبابي بالخير منه بلا كمد دعاني إلى مدء المقفى محمد دوام انتبابي بالخير منه بلا كمد أتيه إلهي بامتلاح وسيلتي وعني به ينفي البليات بالدرء
تباعي صلاة مع سلام على النبي وأرجو من المولى به أحسن القسط إلهي على المصرى به صل سلما إلهي على المصرى به صل سرمدا وسلم وجلي بالمعافاة والبرء عليه صلاة مع سلام بآله وأصحابه تكفي جنابي طوي الحولي إلهي بجاه المصطفى سقلي المناء وببسر الأنوار ترا مع الفجء لك الحمد ثم الشكر يا خير مالك فعني على خير وراء سرمدا صلي لقت صلاة مع سلام بآله وأصحابه واكتب لي الفوت بالوصل هجرت اللقاء عبدا قديما مصليا على المصطفى نصرا ونظما مع المده اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقادم لما سبق نادر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار عظيم آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين